شباب. شو هاد يا بي؟ شو عم تساوي؟ عم حاول اعمل رياضة روح الاكل اللي اكلته شوي. مثل ما بتعرف الرياضة حياة. شو هالمسلسلات البايخة هي؟ حطونا باب الحارة. شاي، شو اسمه شاي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ساوونا شاي يا اولاد، ساوونا شاي. بسم الله الرحمن الرحيم. وليش هيك سكرها خفيف؟ هاتوا السكر يا اولاد. لا حول ولا قوة الا بالله، والله السكر عندي مرتفع كتير. لازم اخفف سكريات شوي. يا اخي عازمكم بكره على الفطور انت وعائلتك الكريمة وخالي وعمي وجدي وستي، وبتمرق كمان بطريقك انت وجاي لعندي لعند امي وابي بتجيبهم معك. ايه خطيه، وانا اذا شفت اولاد الحارة كمان هيك جوعانين بطلعهم معك، ما في مشكلة يا ميت اهلا وسهلا. والله يا ابني عم بتعب كثير بالصيام، عم فكر اشترك عند هذا المصري. ومين هذا المصري يابي؟ ولك هذا واحد ناشر على الفيسبوك، قال اذا بدكم نصوم عنكم بتدفعوا بالشهر 600 جنيه مدري 700 جنيه، فشو رايك اشترك عنده؟